سنو، ايش بك واقفة عندك؟ تعي لهون عزيز، تعي. عملك هي في عزيز، ها؟ في عزيز على مهلك. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. شوف. هي 50 ورقة. قليل هيك استاذ. عدادك 49 ورقة ونص، شفتهم بعيني. هيك حالات ما حدا بيجي معك على العداد. شو يا عين عمك، مالك عرفان مين أنا؟ مين ما كنت تكون روح يا. ايوه، مين ما كان أكون. إن شاء الله أتذكر الجملة هاي، لحظة. 4 6 9 1 3 7. شو ماركت أي سيارة؟ ماركت أشو؟ لونها أصفر. روح هلا. والله بيتك. روح بسام، روح روح.